اي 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 اي. واحد السلام عليكم الاصدقاء، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حركات اولا الاصدقاء، استسمح على هذه الغبرة الخارجة عن ارادتي، خارجه عن ارادتي قسما بالله العلي العظيم. كنت تقلبت بالموتور، كنت غادي ساليت بالليل هنايا وبقيت غادي في هاد الطواله هادي بالليل مع ديك 9:30 بحال هكاك. واحد السيد جايب الغنيمات ديالو، جايب الغنيمات وهاز واحد الخروف صغيور، هاز واحد الخروف صغيور ومو بقات اللور، فهمتي؟ مع هو هازاه هو تيغوت، مو باغا تلحق عليه، مع انا قاطع جيت معاها قد قد. شحال من واحد غيسولني غيقول لي الخروف شنو وقع ليها؟ اسيدي راه ما وقع ليها والو، ناضت سلامات باع باع مكلخه، قسما بالله الا مكلخه. تبعات ولدها ومشات. الخروف الكبير اللي بقى تحت الموتور، طاح ليا الموتور واحد الطيحه خايبة، استر الله قسما بالله الا استر الله. راه عندي بعض الاصابات طفيفة هنايا، ولكن هادو ما تيمنعش انني ما غنشاركش في المقابلة المقبلة contre الكابون ان شاء الله. عندنا روح الفريق. عندي اصابه هنايا، واحد الضربة خايبة الاصدقاء هنا في القدم، والله الا ضربه خايبة حق الله العظيم. وحنا تنقادو الكوري انا والصديق هذاك النهار نيت، تنتر السلك وجر لي هاد القنت كامل. في ظل هاد التراكمات اللي كاينين وهاد اللعيبات اللي وقعوا ليا، ماتوا ليا 6 ديال الفلالس و bébé صغيور. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. لهذا كان عندي شوية ال moral ماشي هو هذاك. استسمح، ما تنبغيش يكون عندي ال moral شوية ما هواش، ونجي نبدا نشر لكم هنا في الطاقة السلبية. على اساس من قبيلة وانا جالس تنموتيفيكم من الصباح وانا تنشر الطاقة السلبية وانا تنهضر معكم الاصدقاء. واش ما رديتوش البال؟ ها واش ما عندكمش بعد النظر؟ ياسين الفنان المخضرم الذي غير التاريخ بالممسحه، صيب باب والله الا صناعة يدوية. شحال من واحد غادي يقول لي صيبتي لنا باب ديال المستقبل. لا سيدي، هذا الباب ديال الكوري. يا سلام، لوحة ولا في الاحلام، الموناليزا. ها انت سيدي، la sécurité، la sécurité. هادو البيبان ديال الكوري. هاد الباب غيدار من الهيه على ودي الدجاج الكبير و bébé، وهذا غيدار على وديت الفلوس. بلاتي بلاتي، شرجم الاغاثة، شرجم الاغاثة، شرجم الطوارئ. هنا تيتطرح واحد التساؤل، بزاف ديال الناس غيقول لك علاش يا ياسين هاد الشرجم ديال الاغاثة وعلاش هاد الشرجم ديال الطوارئ؟ في حاله ناضت العافية في الكوري منين غيهرب الدجاج؟ الا كان الباب مسدود الاول والباب الثاني مسدود، منين غيهرب الدجاج؟ غيهرب من شرجم الاغاثة، غيهرب من هنا. ولكن اللي ما عارفش الدجاج انني غنكون ساد عليهم، يعني ما عندهمش منين يهربوا، كلشي غيتشوى. والله يستر والله يحد الباس. بالمناسبة هاد البيبان اسيدي راه غيتغلفوا بهذا والكرافوز. هات ضرب ليا على المنظر. شوفي سيداتي، هاد الخياطة فاسيه، الزواقه غتكون هنا، الكمام غيكونوا رباطيين، السفيفه لتحت ديال داكشي ديال ايمازيغن وداكشي. العنق سيداتي غادي نخليوه بحال ما هكا عريان باش تباني بحال العتوقه. والله لا اخلق من لا شيء شيء. فتحياتي واحتراماتي الاصدقاء، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. والله الا توحشتكم قسما بالله الا توحشتكم. نوريكم شوية من الكوري فين وصل الاصدقاء، نوريكم شوية من الكوري فين وصل، فين غيكون وصل حدو هنا. بلاتي ال relax، ال relax الحباب. الاخوان هادو هما المراحل الاولى ديال الكوري، وهي هادي. voilà راه بدات كتبان المعالم ديالو شوية. درنا هاد العمده هادي فوق هاد البودره ديال السيمه، جبنا هاد la partie هادي جبناها عالية باش يجي بناء نصراني بحال هكا. حنا كنسميوها ظهر حمار، هذا ظهر حمار. باش الماء ملي تيضرب هنا ولا هنا ما تيقلدش فوق الكوري. Alors هاد الخدمة هادي قليل اللي تيديرها في العالم، دارها ايلون ماسك ودارها ياسين عبد القادر. الله ينزل عليا الكذوب. تحياتي وشكرا لكم جزيلا. هنا الاصدقاء ما عرفتش منين تنبعد واش تنبقى نتسمع. وهنا الاصدقاء هنا راه باقي داير الفلوس، باقي داير الفلوس الصغير، عزلتهم على الكبار. وحنا راه غاديين الاصدقاء، غادي بداك الشيء اللي قدرنا عليه الله، غادي تنتقاتلوا. علاش انا حابس دابا حاليا؟ حيت باقي ما خديتش العمود. انا فوق ما تدخلني شي لعيبة تنمشي كنتقدى تويشيه بتويشيه، وكنمشي دوكا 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 الاصدقاء. شنو كنعنيو الاصدقاء بغادي دوكا دوكا؟ غادي دوكا دوكا وهي ما بقيتش تنتعلق فين نتفلق، غنمشي بداك الشيء اللي عندي بالمستطاع، داك الشيء اللي كنقدر عليه. ما بقيتش حق هذاك l'avance اللي كان شحال هادي ديال risqué وديك اللعيبة، ما بقيتش كنبغي نديرها. ما كنبغيش نلتجئ للبنكه باش انني نوقف شي حاجة وداك الشيء ديال الربا وكذا. غنمشي بداك الشيء اللي عندي، واللي قال شي حاجة راه نخرجوه، والله تنخرجوا قسما بالله. والله الا توحشتكم، حق الله العظيم تتوحشتكم خويا الحباب. مالكم كلشي تيزوي عليا هنايا؟ يا كان يا الوقت، ها شحال ما درتش لكم l'ambiance الحياه.